السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكل متتبعين ومشتركي قناة فيزا انفو تي في. مرحبا بكم مرة أخرى مع فوز. فيديو جديد ديال مستجدات الجزء الثالث فيزا فرنسا 2020. الأجوبة كانت كثيرة، اختصرنا منها البعض بطبيعة الحال، ولكن الشطر الثاني إن شاء الله لو وفقنا الله ودرنا فيديو الجاي من مستجدات في الجزء الرابع فرنسا 2020 نكملوا الأسئلة اللي بقات ديال المشتركين. نبداو بالسؤال الأول ديال واحد بكل اختصار لأنه سؤال طويل. تيقول أنه حصل على الفيزا هو والابن ديالو، والابن الثاني رفضوا ليه، والابن ديالو مشى لفرنسا وكسرها وبقى تما، ولكن هو دابا داخل حاليا في البلاد وبغى يدفع مع الابن اللي رفضوا ليه، بغى يغير الاجواء، يدفع في قنصليه اسبانيا، بغى يعرف واش يعطيوها ليه ولا ما يعطيوها ليش. الجواب مني غيكون بكل اختصار انه حين غيتقدم لقنصليه اسبانيا غيطلبوا منه احضار الابن ديالو هكذا باش يتمكن ياخذ الفيزا. ماشي يتمكن باش ياخذ الفيزا، ولكن عاد غيشوفوا واش يعطيوه ولا ما يعطيوش. ولكن اول حاجه غادي يديرها انه يحضر لهم الابن اللي بقى في الخارج، ولا ما غيقولوش في الخارج، فقط بغينا نشوفوه الاسم فلان فلان من الابن ديالك فينا هو، جيبوا لنا نشوفوه. هذا هو الاجابه اللي غتعطيه القنصليه. لهذا انا كنت كنحضر كثير من الاباء ما يخلوش الابناء ديالهم في الخارج، لان الخارج عمراس دابا بالقاصرين، ها في السنترو، ها فرنسا، ها ايطاليا، ومازال الناس كيسافروا هنا بزيارات عائليه وسياحيه. كيديروا حرص شديد على الابناء اللي كيرافقوا الاباء ديالهم، ولاو ضمانات قويين. مستجدات فيزا 2020 البروسيدور الجديده غادي تكون ضمن هاد القواعد ديال اللي كيبغيو يمشيو مع الاباء ديالهم، غتكون حاضره حتى هي كذلك، لان غادي يوليو ضمانات قويه. الا بغيتي ترافق الاباء ديالك من ضمن هاد الضمانات غيشوفوا الحاله العائليه ديال الاب ديالهم، الام ديالهم، المداخيل ديالهم، المدرسه فين تيقرا الولد، كلهم هادو غيكونوا عوامل حتى باش يقدروا يعطيو الولد الفيزا ديالو واش يمشي ولا ما يمشيش. وكتكون حتى القنصليه مطمئنه على داك الابن انه في حاله الا مشى توفق وخد الفيزا غادي يكون 100% غادي يرجع للبلاد ديالو. هادو من ضمن الضمانات والمستجدات اللي غتكون في 2020. ندوزو للسؤال الثاني ديال واحد الاخ اللي كيسول، تيقول علاش خويا تيرفضوا ليه؟ عندنا ملك عندنا السجل التجاري مشترك انا وياه، انا كندفع لفرنسا كيعطيوني وهو ما كيعطيوش، وعندنا سجل تجاري مشترك وعنده الاقدميه ديال 4 سنين. السجل التجاري هنا باقي ما خداش المقومات ديالو الكامله باش تاخذوها نتوما بجوج. ربما انت كيعطيوك ولكن الاخ ديالك ما غيعطيوش، لان باقي السجل التجاري ما وقفش على الصح. وفوقاش غيوقف على الصح؟ نهار تخرج ليه الضريبه يبانوا العوامل ديالو، الرسوم ديالو، المعاملات ديالو، واش كاين شي فلوس من ديك الكوميرس ولا ما كاينش. هنا باش كتوفق حتى الاخ ديالك تيبقى ياخذها، ولكن باش ياخذها دابا لا، كياخذها واحد فقط، لان السجل التجاري ضرب الاقدميه ديالو، فات 3 سنين ديالو، كيبقى يتوفق واحد فيكم، ولكن الثاني فوقاش غيتوفق خصكم تصبروا واحد العام ولا عامين وبينوا الخدمه ديالكم، بين الغولفي ديالو بونكير ديالو بيرسونيل، تبينوا ديال الخدمه، وهكذا يتقد يتوفق حتى الاخ ديالك. سؤال اخر كذلك تيقول وعلاش القنصليه كتطلب اثباتات على انك مشيتي لبلادها فرنسا؟ هذه فقط اظن كتطبق غير في الشمال، لان اصحاب الشمال كان وقع لهم بلوكاج ديال اسبانيا وفي تطوان وطنجه، وما بقاوش كيعطوهم لاسبان وكلهم اتجهوا لفرنسا. وفرنسا ملي جاو عندها داك الكم الهائل حبست حتى من المواعيد، وقع مشكل ديال المواعيد، ملي كتبغي تقبط المواعيد ما كتلقاهمش، لان كثر عليهم الطلبات، وملي تيكثروا الطلبات كيكون اختناق، ملي تيكثر الاختناق تيكون المواعيد كتحبس ما كتبقاش. هذا هو الضروره باش فرنسا حبست المواعيد وبقات كتعامل غير مع الناس اللي فايتين عندهم الفيزات، اللي واخدين الفيزات ديال اسبانيا ولا ديال فرنسا، ولكن كتطلب لهم اثباتات. علاش اثباتات؟ لان الغالبيه ديال الناس ديال الشمال عندهم جاليه قويه في اسبانيا، والكثير منهم ملي كيتوفق ياخذ التاشيره، واي تاشيره خدا ديال المانيا ولا ديال فرنسا كيتجه مباشره لاسبانيا وتيولي البلاد لهنا، وما كيمشيش لذاك البلد اللي كيعطيوه الفيزا، دونك ذاك البلد ما كيستافد من والو. لهذا هي شرطات عليهم، وكديرها بعض الاحيان كتطلب منهم انهم يثبتوا انهم مشاو لفرنسا ورجعوا، هكذا باش تعرفوا انهم ما مشاوش لاسبانيا واستافدوا بالفيزا فرنسا واستغلوها فقط في اسبانيا ورجعوا. هذه فقط كديرها غير الناس ديال الشمال، وما تنظنش كيديروها ايطاليا، كيديروها في الدار البيضاء
هولندا والرباط وفي باقي المدن الاخرى، فقط في الشمال، لان الشمال عندهم جاليه قويه في اسبانيا. ندوزو لسؤال اخر تيقول انا عندي الزوج ديالي في هولندا وبغيت نمشي عنده وما بغيناش نديرو لم الشمل، لان لم الشمل غيقبض لنا اجراءات كثيره، وعندي سجل تجاري وبغيت نعرف واش يمكن لي نلتحق به، بغيت ندفع في فرنسا ما ندفعش في هولندا باش ما يعرفوش الا ان الزوج ديالي في هولندا. عندك هنا جوج ديال الاختيارات. الا مشى مثلا الزوج ديالك قدم لم الشمل انك تلتحقي به، فيزا السياحه ما غيعطيوها لكش. ولا مشى مثلا عنده العقد الزواج فيه العنوان ديال هولندا، كذلك فيزا السياحه ما غيعطيوها لكش. ولكن الا بغيتي تدخلي انت بالمسائل الموارد ديالك الشخصيه، بغيتي تقدمي السجل، تقدمي الغولفي بونكير وتحاولي تجربي حدك بالفيزا السياحه، هنا ممكن الا ما كانوش دوك العوامل اللي هضرت عليهم. ولكن الحاله اللي غادي تطيح عليها استثنائيه واللي تحظي منها، وهي في خانه ديال الحاله العائليه، يعني واش متزوجه ولا عازبه. في حالة الا درتي عازبه هنا غتدخلي معاهم في شنآن. علاش؟ لان مي غديري عازبه وغتقدمي، وفي حاله توفقتي في الفيزا، نهار غتبغي ديري لم الشمل غيلقاو ان عقد الزواج دار قبل ما تطلبي ديك الفيزا اللي درتي فيها انت عازبه، يعني كنتي متزوجه من قبل. هنا مي غتبغي ديري عقد الزواج غتلقاي معاهم عده مشاكل، وربما يقدروا يرفضوا لك لان دخلتي معاهم في بحال كنقولوا في التلاعبات، تلاعبتي بهم باش خديتي انت فيزا سياحه، ما جيتيهمش للصح. وهما راه كتعرفوهم مي كطيح في شي خطا كتودي عليه، ما عندهمش المسامحه. هذه معروفه عند النصارى، غير تخطا مشيتي ما كاينش سامح ولا هادي. لهذا اما سير معاهم هكا ولا هكا كما بغيتي تختار. لهذا انا كنظن انك ديري لم الشمل احسن، وشوفي كيفاش تلتحقي بالزوج ديالك بهذه الوسيله احسن ما تختاري الوسيله الاخرى. عندي الرفض ديال رقم 8 ماذا يعني بالضبط؟ الرفض ديال 8 فيها كتير، يعني الرفض 3 معروفه كنقولوا دائما من الموارد الماليه. 9 تشجيع اعاده في الملف ديالك لان تيكون الملف ضعيف. ولكن 8 كيدخل فيها بطبيعه الحال كتدفع في قنصليه اخرى كترفض لك وكتجي لهادي ديال فرنسا. الاستماره خطا في الاستماره، الحساب البنكي، الراتب الشهري، السن ديالك باقي صغير، بزاف ديال العوامل تيدخلوا في رقم 8. وكلهم ما يمكنش الواحد يقول لك انا عندي 8 وتقول ليه الجواب الا بمراجعه الملف ديالو. كتراجع عليه الملف ديالو وتقطح على النقطه ديال اللي تفيض الكاس وتبين على انك خطئوا لك من هذه ودرتي خطا. هنا كيبغي المراجعه ديال كلشي، ديال الاستماره، ديال الاوراق كامله، ديال الحجز في الفندق، باش كتعرف النقطه اللي دارت لك الرفض في الملف ديالك. هل ضروري ملك العقار بالنسبه لدول شنغن؟ ملك العقار كيتقبل في الدول العظمى، مثلا ما كيدخلكش المصاريف، ولكن انت كتملك فقط عندك واحد المنزل او عندك واحد المحل تجاري وكتملكو وكتقدمو في الملف ديالك. الدول العظمى ككندا كامريكان كيبغيو ملك العقار، واخا ما كتستغلوش في واخا ما كيدخلكش موارد ماليه. اما شنغن كيبغيو ان داك الملك العقار لو كان يدخل لك موارد ماليه وتزيدوا على الموارد ديالك اللي العمل الى عندك بطبيعه الحال، في هذه الحاله تنفع مالك العقار، لان كتجيب الملكيه ديالو مترجمه، كتجيب التوصيل الضريبي اللي كتخلص عليه، كتجيب العقد الكراء اللي داير بينك وبين داك الكاري. هادو كلهم كتدخلهم في الملف وكتزيدهم على العمل الاخر الا عندك. ولا ما عندكش عمل اخر كتكتفي برك بالعقار ديالك، ولا عندك شي عقار اخر كتضيفه باش كتدفع الملاك. وملاك حتى هي من المهن اللي كيتقدموا بها في القنصليات. عندي تأشيرة لأول مرة في إسبانيا ب45 يوم، والثانية ب3 شهور، والرابعة بسنة، والخامسة بسنة. سؤالي متى يمكن الحصول على سنتين؟ لدي راتب وأقدمية 27 سنة من العمل. الكثير من الناس كيتسائلوا تيقولوا علاش ما كيزيدوناش ملي كنحبسوا في سنة. حدنا سنة وكيحبسوا لينا ما كيبغيو يعطيونا لا سنتين لا 3 سنين لا 4 سنين. وهذه بطبيعه الحال كتطبق على المتقاعدين والناس اللي كيمشيو عند ولادهم عندهم الجنسيه، والناس اللي عندهم دخل محدود. عندهم دخل زوين ولكن محدود، ما كيزيدش، يعني هادو. والناس كذلك اللي ما كتسافرش بزاف، كتاخذ سنه وتسافر مره واحده وتصبر واحد العام ولا عامين عاوتاني تسافر. هادو كلهم ما كيزيدوا لهمش بدغيا. واللي كيزيدوا ليه دغيا هما صحاب رجال الاعمال والناس اللي كتسافر بزاف. كاينين الناس اللي خدامين موظفين وكيزيدوا لهم دغيا،
ولكن كيديروا من السفريات كيكثروا منهم، كيمشي 2 المرات، كيمشي 3 المرات، ومستمر كل سنه كيسافر، ما كيقطعش شي سنه عاود يسافر، حيت داك الانقطاع هو اللي تيؤدي لك انك ما كيزيدوكش، لان تيقولوا هذا ما بقاش مستافد باش يسافر بزاف لعندنا دونك تيقطع، يعني ما مستافدش بها، نعطيوها لشي واحد اللي مستافد بها هكذا باش كيرجعوا لك داك السنه كتبقى ما كتزادش بزاف، او تيكون الجواز ديالك قريب على يشرف على الانتهاء ديالو وانت ما كتلاحظهاش، بقات ليه شي 3 سنين ولا هادي وكيعطوك سنه ويزيدوا لك سنه، ما كيبغوش يعطوك اكثر، كيتسناوك تغيرو، وربما تدفع ويعطوك به 2 ولا يعطوك حتى 4 سنين. شحال من واحد غيرو وبقات ليه 2 وغير الجواز وطلب 2 وعطوه 4 سنين، حيت لقاو الجواز باقي جديد وفيه المتسع ديال الوقت باش يعطوه اكثر. كان هذا قدر كافي اللي درت لكم على الاسئله ديالكم اللي درتوا لي في التعاليق. نتمنى لكم الخير، ونتمنى الفيديو الجاي نكمل لكم الاسئله ديالكم. كنتم مع فوز على قناه فيزا انفو تي في. الدعم باللايك وبارطاجيو هذا الفيديو هذا، ونتمنى لكم الخير والنجاح يا رب، ونتلاقاو في ساعه الخير، والى اللقاء فرصه قادمه ان شاء الله.